فيلم ابو علي مش مجرد فيلم لذيذ او رومانتك كوميدي، لكن هو فيلم اجتماعي جدا وبينتقد حاجات كتير في المجتمع بس بشكل متداري شويه. وغير كده هو من نوعيه الافلام الواقعيه، يعني حتى الشخصيات اللي فيها مبالغات للكوميديا فانت هتلاقيها موجوده بشكل ما في الواقع. والفيلم ما وقفش عند كونه كويس وواقعي وفيه شويه دلالات، لا هو كمان التمثيل فيه حلو والكوميديا فيه من الشارع بجد، فتقدر تريليت ليها بسهوله. واكبر دليل على ده انه نازل بقاله 20 سنه ولسه بنهزر وبنعمل بيه ميمز لحد دلوقتي، وده بشكل كبير بفضل السيناريست بلال فضل. بلال استاذ في اللون ده ومن اكتر الناس اللي بتعرف تعمل دراماتيك رومانتك كوميدي، يعني من كتاباته في محطه مصر، الباشا تلميذ، صايع بحر، بلطية العايمة. وطبعا ما ينفعش تهمل دور المخرج احمد نادر جلال، وده لانه شاطر جدا في انه يقدم فيلم ليه فكره ويكون جواها كلين كوميدي، وده بيبان جدا في افلام ليه زي عايز حقي، كده رضا، الف مبروك، وابو علي فيلم النهارده. فخلينا ما نطولش عليك اكتر من كده ويلا بينا نبدا كلام عن الفيلم. في بدايه الفيلم بيتم تقديم حسن ابو العلا على انه شخص فاحش الثراء، بس ما بيعديش كتير وبنعرف ان هو مجرد موصلاتي للعربيات المتهربه. وهنا الصياعه في ازاي السيناريو بيشدك. هو دلوقتي طرح عندك اكتر من تساؤل، زي مين ده، وهو ليه شغال شغل شمال، وطالما هو كده كده شغال شغل شمال ليه مش عايز يروح اقصى الشمال ويشتغل في المغيبات. وبيزداد التساؤل لما بنشوف ان هو مش عايز يدفع حتى 10 جنيه عشان يركب تاكسي رغم ان هو لسه قابض، فبيركب ميكروباص، وده من اكتر المشاهد اللي بتضحكني بشكل عام. ماشي ليكي موقف هتقفي فيه حالا. المهم بيوصل حسن المنطقه، والمره دي ساعه المخرج ان هو بيجيب لك المكان والبيئه اللي عايش فيها وقد ايه هي فقيره عن طريق ان هو بيجيبه لك وهو ماشي في المنطقه. المهم حسن بيلاقي ظابط موقف اخوه عشان بيشرب سجاير، فبيخلصوا منه وبيقف هو مكانه. وبيجي بقى تقديم اجمد سايد كيك في الدنيا وهو امين ولد ابو جليل. التقديمه دي فيها كميه افيهات بصريه عظيمه، يعني هو راجل لابس لبس رياضي وبيلعب كوره وفي بقه سجاره وجسمه مش رياضي، وكمان السيجاره محشيه وبيشربها قدام الظابط. وبعد المشهد ده بيجي مشهد تاني ايكونيك وهو مشهد سوكا، ما قبل بقى مصطلحات تنمر وتروما وبي تي اس دي والكلام الكسكسي الحمصي ده. وبيمسك حسن سوكا وبيخلي علي يزفوها، وبعدين بياخد اخوه بيطلع على بيتهم. وده بيحصل عشان يبتدي يجاوبك على سؤال هو ليه ماشي شمال وليه مش عايز يمشي شمال قوي، وده لانه عنده شله اخوات وامهم ومحتاج ان هو يصرف عليهم ومفيش شغلانه تديله الفلوس اللي هو محتاجها، وفي نفس الوقت ما عندوش قلب ان هو يمشي شمال لانه لو راح مش هيرجع وهم هيتلطموا من بعده. وبرده الفيلم بيسلط الضوء على مشاكل كتير، يعني غير الفقر اللي تسبب في ان حسن يمشي شمال رغم ان هو كان بيدرس حقوق، والظلم في ان هو مش عارفين ياخدوا حق ابوه من الحكومه، لا ده برده في مشكله مجتمعيه كانت متفشيه ساعتها، وهي قنوات الاغاني اللي كانت عباره عن اجسام واغراء مش اكتر، موضح تاثيرها ايه على الاطفال والمراهقين. يعني البنت بترقص زي اللي في التلفزيون والواد قاعد متنح، وبتستمر رمزيات في مشهد عبقري، وامين قاعد بيستقبل العيال هم جايبين الاكل علشان يلعبهم. وهنا في اكتر من رمزيه. اولا المدرب بتاعهم عمره ما لعب كوره في اي نادي في حياته ولا حتى درس تدريب. ثانيا الكلام اللي ورا امين عشان يبين لك التناقض بين الكلام والواقع، يعني مكتوب برياضه ترتقي الشعوب والعقل السليم في الجسم السليم، واديك شايف العيال شايله ومزلوله عشان تلعب، فما فيش اي ارتقاء ولا حاجه ان شاء الله. وامين نفسه لا عنده عقل سليم ولا جسم سليم. وغير كده ده حرفيا اللي بيحصل في النوادي الكبيره، اللي بيتقبل اللي بيبقى دافع او معاه واسطه تقيله، او لا مؤاخذه والدته حلوه وبتجر ناعم. قله قليله اللي بيبقوا موهوبين فعلا. عشان كده تلاقي الانديه القويه في الناشئين مش اهلي ولا زمالك، لا هتلاقيهم انبي، مقاولين، وادي دجله، وهكذا يعني. المهم بيجي مشهد عشان يعرفك ان حسن شغال في ملاهي كستاره لشغله، طبعا الجمله الاشهر في المشهد ده هي يا عمري. وبنروح لمشهد تاني فيه اشاره للمشاكل الاسريه، وده بيتمثل في جوز اخته اللي خانها وضربها وهو راح ضربه. وهنا نشوف الصياعه بتاعه الكتابه، الاحداث ماشيه بشكل منطقي جدا وعلى التوازي بيعمل بناء للي جاي. فبيقابل الضابط الشريف عشان يخرجه من الاسم وبياخد منه كارت عشان يستعين بيه لو احتاجه، وده بيتزامن مع ان جوز اخته بيتهجم على بيتهم وبيضرب اخوه، ونتيجه لان اخوه عنده مشكله في القلب فبيخش في غيبوبه وبيبقى لازم ان هو يتعمل له عمليه. وهنا بيتبني الدافع لحسن ان هو يعمل اي حاجه عشان ينقذ اخوه، فبيحاول يشوف التعويض بتاع ابوه اللي الهيئه نصب عليهم فيه، وده عشان برضه يبين لك ان هو لاخر لحظه مش عايز يمشي اقصى الشمال. بس بينتهي بيه الامر ان هو بيروح للنبوي وبيطلب منه ان هو يمشي في المخدرات، بس نبوي بيرفض عشان وشه اتحرق عند الحكومه والبيل كبير رماله قرشين باحتقار. وهنا قرر ان هو ينتقم منهم كلهم، وبيروح وبيسرق الخزنه وبيلاقي ان في حته اثار فبياخدها معاه. وهنا خلينا نقف شويه وندي بلال فضل حقه. ما ينفعش تنكر ان الراجل ده صايع وشاطر قوي في الكتابه، يعني مثلا بص التحول والبناء والريتم اللي ماشي بيه الفيلم، بدا بمشاهد تشدك وتخليك تتساءل، بعدين عرفك على الشخصيات واوضاعهم، ودلوقتي عمل لك الدافع عشان عن طريقه تتكون العقده اللي هيدور حواليها الفيلم كله. وكل ده في اطار منطقي جدا، ولما بيلاقي ثغره بيسدها، يعني سهل قوي انك تحس ان السيجمنت بتاع اخته ده كله مقحم بس اتحط عشان يخدم الدافع وهو ان اخوه محتاج عمليه. المهم خلينا نكمل. في ظل محاوله هروبهم بيتفاجئوا ان في كمين فبينزلوا من العربيه، وهنا ممكن يكون في ثغره. انت عرفت ان في كمين وعرفت ان الظابط رخم، طيب ما تعدي الناحيه الثانيه وتركب لاي حته عمار ولف من هناك، او يا سيدي امشي ناحيه الزراعيه. بس لا هو قرر ان هو يوقف عربيه ملاكي عن طريق ان هو يخبط امين عشان ما يتشكش فيهم. بس حظهم ان هم بيجوا مع واحده سايكو وبيركبوا معاها فعلا وبيكسروا الاشاره بعد ما الظابط بيشك فيهم، وهم بيهربوا بيتضرب عليهم نار بس بيموت العسكري، وبيحصل مطارده كويسه نوعا ما بس فيها مشاكل في ظهور الدوبليرات سواء في عربيه الشرطه او سلمى بتسوق او حتى وحسن بيسوق، كلهم ظهروا انهم مش هم. المهم بينجحوا ان هم يهربوا منه وبيمشوا عن طريق الزراعه، وبتبدا بقى مرحله ان هم يستخبوا من الاثنين.
فالعصابه تروح تهتك امين ضرب عشان يعترف على مكان حسن بس بيسوحهم. وهنا برضو في مشكله، وهي انهم وثقوا فيه ثقه عمياء وراحوا كلهم على طول على المكان. بيتهيألي انه من المنطقي ان حد كان يقف معاه يعني، بس ما علينا. المهم وحسن بيحاول يمشي من المستشفى، بيشوفهم السكيورتي وبيحاول يوقفهم بس ما بيعرفش. مش عارف بصراحه السكيورتي ده بيحمي المستشفى من العين ولا ايه. ده حسن كان وصل بغداد وهو لسه متحرك 3 متر. المهم حسن بيعرف ان الضابط سعيد العراقي لبسهم قضيه قتل العسكري وبيعمل مكافاه للي يقبض عليهم. وبيجي فريم كوميدي عبقري لحسن وهو قاعد لابس النقاب، وبتقنعه سلمى ان هم يسلموا نفسهم وبيروحوا فعلا الاسم وعينك ما تشوف الا النور. اطلبي بقى منه شحن عشان ناخد اعدام. وسعيد العراقي بيعمل لهم محضر ضبط وبيلفق لهم ان هم كانوا هربانين والحكومه هي اللي قبضت عليهم. بس وهما بيترحلوا وبيحصل مشهد غريب بالنسبه لي، وهو ان محمود الخواجه كابو نادي الزمالك واقف بيقول الاهلي حديد. دي من عجائب الدنيا دي. بس غير كده الغريب ان العربيتين ماشيين جنب بعض، مع ان الجيزه والقاهره القديمه ووسط البلد واماكن التجمعات بشكل عام تبقى عكس الطريق اللي جاي من الاسماعيليه، ففي الغالب ما بيشوفوش بعض غير عند طريق الاستاد. هم حسن وسلمى بيعرفوا يهربوا بالطريقه، وبيحاول ان هو يستعين بالظابط محمود الجرجاوي اللي قاله لو احتجتني كلمني. وبيجي مشهد رغم انه بيقرفني انا شخصيا لكن برضه في شغل من الممثل. يعني بص ماسكه حسن الماسوره بال10 صوابع حرفيا وايده كلها ملغوصه ازاي، فده بيقول لك برضه ان هو فعلا بيحب الاكله دي وما بياكلهاش كتير. معلش اصل احنا مستنيين نونا. وعايز اقف هنا شويه عند كريم عبد العزيز. كريم في الفيلم ده عمل كل حاجه، الاكشن والرومانسي وغيره، بس اللي اكتشف نفسه فيه فعلا هي حته الكوميديا. يعني هو واصل في الفيلم ده لدرجه ان هو كوميديان، يعني هو بيضحك من غير السايد كيك الرئيسي واللي هو طلعت زكريا، فانا بيعجبني جدا دوره في الفيلم ده. المهم خلينا نكمل. بيروح حسن لمحمود الجرجاوي لكنه بيبقى عايز يمشي بشكل قانوني، فبيبقى عايز يوديهم الاسم، لكن بيقدروا ان هم يهربوا منه وينطوا في النيل. والمشهد ده فيه خطأ غريب جدا، وهو ان منى زكي بتضحك قوي وهي بتجري. هو الموقف صعب وهي لابسه كعب عالي ومش عارفه تجري، بس بصراحه برضو الخطأ واضح قوي. يعني الفيلم فيه اكتر من خطأ بس مستخبي فبنتغاضى عنه، لكن ده واضح جدا. بس سيبك من كل ده، الافيه ده عبقري ومش واخد حقه خالص. الحمد لله على السلامه، احنا وصلنا الخرطوم. بس برضه تستمر الاخطاء، والمشكله ان الخطا ده اكتر سذاجه، هو ان بعد ما خرجوا من النيل حسن بيقعدوا بيعصروا الكوفيه وهدومهم هما الاثنين ناشفين اصلا. يعني لو ما كانش بيعصرها كنا هنقول ان هدومهم نشفت، فهم لا بلوه ولا نشفوه. المهم بيحاولوا يلجأوا لاي حد، فبتروح سلمى لعمتها يمكن تساعدهم بس بتطلع واطيه. وعايز اقول حاجه صحيح، انت لو وصلت لحد هنا ونازل تكتب كومنت ايوه يعني انت بتلخص الفيلم، يا عم انا راجل مهتم بالكتابه وطريقه الاخراج والتمثيل وزي الفيلم الحلو كلنا بنتعلق بيه باختلاف شخصياتنا، وزي الفيلم ده بتفاصيل صغيره قدر يبقى ايقوني. يعني مثلا المشهد العظيم بتاع الجبنه، ليه لحد دلوقتي بناخده كافيه؟ لانه مكتوب حلو، حتى المبالغه فيه حلوه، والبيلد اب اصلا بتاع الافيه وهي انها موقفه عيالها ربطاهم وبتضربهم عشان الجبنه. لا ومش كده بس، ده سايبه المجرم الحقيقي، وحتى هو مش مستخبي، ده رايح يرخم على حسن. اكيد جبنه بناميلي والتسع عيال دول هم اللي كانوا الجبنه. فالفيلم مليان مبالغات لكنها بتخدم جدا الخط الكوميدي، فانت غصب عنك بتبقى مبسوط. المهم بيلاقوا نفسهم في الاخر عند هايا عشان يستخبوا عندها، وبيحصل الصراع المتوقع بين الماضي القذر والحاضر القذر برضه بس مع حب بريء. والعميد الجرجاوي بيحط الموضوع في دماغه فعلا، وبينزل بنفسه للعسكري اللي شاف صاحبه سعيد العراقي بيضربه بالنار وبيحكي له كل حاجه حصلت. وهنا كنت افضل ان المشهد ده ما يبانش دلوقتي عشان عنصر المفاجاه قدام يكون اقوى. يعني مثلا كان ممكن يجي كفلاش باك وحسن بيحكي لامين اللي حصل. المهم الجرجاوي بيستدعي العراقي، يا ترى مين هيكسب؟ وبيحاول ان هو يزنقه في الكلام بس ما بيعرفش. المشكله هنا بقى ان الجرجاوي بيروح لحد في الوزاره وبيقول له انت عارف ان الشرطه عمرها ما تتستر على ضابط فاسد. صباح الضحك ده الفتره دي كانت مدعكه. المهم ده بيخلي العراقي يهيج اكتر على حسن ويدور عليه في كل حته، والدنيا بتضيق على ابو علي فبيسافر لامين الواحات، وده طبعا بعد ما بيظبط باسبورات السفر المضروبه. الفيلم ده مليان افيهات ايقونيه، انا عارف ان قلت الجمله دي كتير بس هو كل شويه بيجي مشهد جامد. يعني مثلا المشهد ده بتاع امين ولد ابو جليل ولا امين ولد الطحاوي، وبعده بيجي على طول مريم. المهم بيروح حسن وبيحضر فرح اخت امين وبيامن ان هو معاه حته الاثار، وسلمى وحسن بيقعدوا في اوضه سوا لانهم كانوا معرفينهم ان هم متجوزين. وهنا خلينا نقف شويه ونركز على الخط الرومانسي في الفيلم وشخصيه سلمى اللي اتغيرت بالتدريج. في البدايه كانت شخص تروماتايزد من كل اللي حواليها، وده طبيعي جدا لما اقرب الناس ليها يكونوا خذلوها فهي اكيد مش هتثق في حد. بس بعدين ابتدت تثق فيه شويه وحاولت تقنعه يسلم نفسه وهتشهد معاه، بس برضه ما كانتش واثقه ان هي تنام في مكان قريب منه في الشارع، بس بتبدا تثق فيه غصب عنها، وده عشان عمتها حتى ما اسعفتهاش. هو فعلا بيبدا يحبها بجد لما بيسال السؤال اللي هو شايله في صدره من الاول، وهو ان حد لمسها ولا لا. وقع على وشه لما سمع وشاف ردة فعلها، وما بيبقوش مجرد اتنين واقعين في مشكله سوا. المهم بعد فرح اخت امين العصابه بتطب عليهم وبيروحوا يستخبوا في مكان بس في تعبان بيقرص سلمى، والحمد لله بيطلع مش سام. طب المشهد ده اتعمل ليه؟ رغم ان العصابه كده كده مش هتقدر تدخل بيت اي عيله من البلد، علشان يحصل التحول في الخط الرومانسي من ان الاتنين بيخبوا ويداروا لان الاتنين بيعرفوا ان هما فعلا بيحبوا بعض، وده بسبب خضة حسن وخوفه على سلمى، وكمان احساس سلمى معاه بالامان اللي لاول مره تحس بيه مع اي راجل في حياتها. طبعا ما نقدرش ننسى الاغنيه العبقريه
عبقريه والافضل في تاريخ خالد سليم، وهي لكل عاشق وطن ولكل طير مرساه، والاغنيه بتشرح من خلالها تطورات العلاقه. واخيرا ورق السفر بيجهز وما بيبقاش فاضل اي حاجه غير ان هو يسلم ويطمن على عيلته قبل ما يسافر. فبيروح هو وسلمى بعد ما شبطت فيه، بيعمل نفسه بتاع انابيب وبيطلع فعلا يسلم عليهم وينزل، لكن سعيد العراقي بيوقفه، بس بينجح حسن ان هو يهرب منه. وبمنتهى عدم المنطقيه سلمى هي اللي بتلحقه بعد ما سرقت العربيه. ليه مش منطقي؟ لان اولا انت رسمت لي الشخصيه دي مهزوزه وخوافه جدا، ففكره ان هي تقرر وتتصرف في السرعه دي مش طبيعيه تماما. وحتى لو قلنا انه بدافع الادرينالين وحبها ليه، فالاكثر عدم منطقيه انها عارفه الطرق والشوارع والطرق دي بتودي على فين. المهم بعد هروبهم العصابه بتطب على بيت حسن وبتهدد امه ان هو لو ما رجع لهمش الحته هيموتوا اخوه، وحسن بيتزنق في خانه اليك والحبل بيلف حوالين رقبته، فبيقرر ان هو ما يسافرش ويديهم الحته فعلا. لكن من اثر الضغط بيسمع سلمى كلمتين مش حلوين، وبيبقى عايزها هي تسافر عشان يطمن عليها. ولما بيقول لامين الكلام ده، امين كمان بيقلب عليه وساعتها بيبقى لوحده، فبترجع له سلمى عشان تشيله الهم والغم اكتر. وامين بيسلم حسن للعصابه وبيقول لهم على مكانه وميعاد التسليم. وفي نفس الوقت سعيد العراقي بيخلي هاي توصله لنفس المكان. وحسن كان مقرر يلعبهم، بس حصل شيء مش متوقع تماما، وهو انهم بياخدوا سلمى كرهينه، فبيروحوا بيديهم الحاجه. بس كان متوقع جدا امين ما بيخونش حسن ولا اي حاجه، وبيطب عليهم سعيد العراقي وبيبقى عايز ياخد الحته ويلبسهم القضيه. بس بتيجي تاني بلوت تويست، وهو ان حسن كلم محمود الجرجاوي وظبط معاه الدنيا، وبيجي فعلا وبيقبض على سعيد العراقي متلبس. وبيجي المشهد الايقوني وحسن بيضرب العراقي. انا كل مره بيجي في دماغي اسخف افيه في الدنيا، واللي هو انا مش كريم، انا كريم عبد العزيز. المهم النهايه بقى فيها جزء مش منطقي، يعني تمام هو كان لازم يتعاقب ويدخل السجن، ده طبيعي. وسيبك كمان من انهم سابوا سلمى ومشوا وطلعوها براءه من غير ما يستجوبوها حتى. بس الفكره في النهايه قالت له ان هي تستناه، والمفروض ان دي نسبيا هابي اند. يعني حسن كان نضيف وما كانش لاقي شغل ومشي شمال، امال بعد ما يخرج من الدنيا والدنيا تقفل في وشه اكتر هيعمل ايه؟ اكيد هيمشي شمال اكتر. فهل ده ممكن يكون اسقاط ان سلمى لسه اختياراتها غلط وساذجه، ولا هي نهايه عبثيه من ناحيه سلمى؟ انا مستني رايك انت في الكومنتات. ودلوقتي خلينا نرجع شويه واقول لك ليه كان واضح جدا ان امين مش هيخون حسن. لان اولا اول ما حسن احتاج فلوس لاخوه امين اداهم له على طول، رغم ان هو كان شايلهم عشان يلعب في انبي، فهو مبني ان هو شخص جدع ومش مادي. ثانيا لما العصابه طبوا عليه غفلهم وقال لهم مكان غلط. ثالثا ان هو كان معاه اوريدي التمثال، فكان يعرف يصرفه ويكته ومحدش يعرف عنه حاجه. ودلوقتي خلينا نروح لفقره المراجعه. فيلم بالنسبه لي كويس جدا ومسلي، والكتابه فيه على قد قدره من غير بقى كلكعه او تهويل او حناكه، والكوميديا فيه عاليه جدا وفيها ميكس حلو بين كوميديا الموقف وكوميديا الافيه، والكاست مناسب جدا. يعني انا ما بتخيلش مين ممكن يكون مكان كريم او طلعت او منى زكي او خالد الصاوي، هم كلهم متسكنين صح، والاداء التمثيلي بتاعهم كلهم كان كويس جدا بصراحه. اما عن الاخراج فبصراحه في اخطاء تقنيه ساذجه، بس يعني مش هتعكر لك صفو المشاهده. اما الموسيقى التصويريه فهي عظيمه ومناسبه وبتلزق في الودن، وده مش جديد على عمرو اسماعيل. الراجل ده تقيل قوي، يعني عامل موسيقى لما هقول لك العمل هتفتكرها، زي الكبير، اسف على الازعاج، ولا تراجع ولا استسلام. فالفيلم رغم اخطائه لكنه بشكل ما متكامل، ما فيهوش حاجه مخيشه لدرجه تضايق يعني. وبس كده لحد هنا تبقى الحلقه خلصت. فلو الحلقه عجبتك ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتقول لي رايك في الكومنتات. السلام عليكم.